خاوتنا السلام عليكم ازو كلاهم صحة فطوركم وصحة فطور الصايمين سورتو اللي راهم صايمين شوال. الله يقوي من مثالكم. هكا خاوتي. وهي البارح هذا كنت قاعد راني مقصر مع صحابي حتى جاتني واحد لا فيديو. هيا ديك لا فيديو شفت واحد الحاجة كي شد هذا وبن ديبا بتيبا قال لي هذا مالو هذا قاعد يديروا الصوالح وهذا صدقوني خاوتي وحق لا اله الا الله وهذا العواشر وشو حقش هذا حق هذا الشعر المعظم ورانا في العواشر. هي انا ديك الحصه ما نشوفها. انا الفريق الدولي كي يهضروا على فريق اوروبا ولا يلعبوا على يهضروا على ليغ دي شامبيون ولا يلعبوا على بطوله اوروبيه ولا كاس اوروبا ولا كاس العالم انا ما نشوفهاش ما نقدرش. لا مانيش باغي نديبريما ونولي ديبرسيون ونولي نضرب بالكاشيات ونولي نضرب بالصوالح وكاع لا ما نديرهاش. هذا كي يهضروا على ليك باسولار يهضروا على اللعابه تاعو هذا ندير اليوتيوب ونابوني معاهم ونشوف شنو راهم يقولوا ما نشوفش في التلفزيون. لا التلفزيون تاعي يخسر لي ولا لا خاف التليفون تاعي بيكي ولا كش بيصرالو. عرفتو هيا كان معايا الهبشي عرفوه هبشي طرودكات وكان حبيب اللي ما عندوش شهاد كاذب. قلت له مودي لحقتني واحد الحيه راني شدها بصح الا سمعتوها ما تضحكوش. كانت الوحده تاعني قلت له بالكم الجوارين ينوضوا. الهبشي كي سمعها قاس التليفون هبل قال لي اقرا لي كومونتير. قلت له اسكت لي كومونتير اسكت. فهمتوا انا خلعت البارح بيشيخ وصحابه كي يديروا يقيموا رونالدو انا خلعت والله العظيم لا خلعت. انا عمري ما شفتها. انا كنت ديجا سمعت على رونالدو في واحد واحد الربعه تاع الحصص الرياضيه هضروا عليه بطريقه كي دايره عمو يعني شان تاع لو موند اونتي. البارح هضروا على رونالدو ما نفهمش الانجليزيه كنت جبت لكم بالانجليزيه الله غالب. او كمان انا فان عندي صاحبي فيديو جازي فهمت اي بالشيخ. انا فان عندي صاحبي فيديو جازي عندي زوج ضروب. عندي واحد نعرفه من قبل وضروب نعرف واحد راه ابوضي عندي حبيبي بيبي تاع الصح كاع. والله نعيط له نقول له جيب لي كاع واش قالوا لي سونغلي ولي ساميريكا. المهم يجي هذيك يعني عرف اللي قالوا نفس الشيء. اسمعوا واش قال اسمع. لا تدرب لا كاع الناس وراح ماركا. لا هو يقول لك كيفاش ما حكموهاش اون دور دي بوت كوفرون كونتر البرتغال صاحبو حكم الجوار حكم بان حطها له رونالدو سون كونترول ضرب الجول با الى في فوت مي البيت دخل اي لو كوفرون. اون دور دو سا لا سول اكسيون اللي دارها دونجيروس في البيناتي وفي البيناتي هذا ما كان. مي دون لو جو نحي هاد لي 3 بيت ما لعبش. دونك سي بور سا كو اسبانيا ما يحطولوش واحد اللي جاي يربطو سوا مع راموس سوا بيكي. لكن هذو اللاعبين الكبار اسمح لي بنشي هذو اللاعبين الكبار هذه هي الميزه تاعهم حتى لو ما يلعبش او ما يديرش لانه كبير الا انه انا نريبوندي لا كيسيون تاعك علاش ما حطولوش واحد. ما يحطولوش واحد لان بريميرمون رونالدو يبوشي او تسيبوها غوش تسيبوها دروات ما ينجمش واحد يروح وين يتبعوا اللي جاي حكموا فهمني. مي دون لو بيان سور ليفيكاسيتي اللي تي بريزون. واش كنا نهضروا البارح قلنا كاين الارجنتين بلا ميسي ما كاش الارجنتين. رونالدو البرتغال ما كاش بلا البرتغال ويا رايحه انسي دو سويت. صالح بلا ليجيبتاك شفتها كيف تقعد اللور يا انسي دو سويت. سي عجالي وركبوا ذاك الوبا صاير كنا نقولوا قاري. عجالي كنا نقولوا قرا في فرنسا وعنده ديبلوم وعنده تروازيام دوغري وكاع حاكموا ذاك البرد باسكو راه باغي يشد ليك السعودال والله غير جبناها موراك باسكو بعتنا كنا ثاقين فيك. كنا نقولوا انت هذا سبلاح وانت لا جينيراسيون تاعنا تولي تروح للمقهى تروح للمعبود امون ها الطبيب ما يسلككش تجي لاوروبا وما تسلكش. كنت تقعد في بي سبور اسا فير سبورت تقعد بارتاك تولي تجيب ما عندك اقعد. سمعتو كي دار قومو ومن بعد ولا يقارن صلاح برونالدو ميسي بيلي قال لهم مش اللي راه دايروا رونالدو ميسي ما صراتش وما زيدوش تشوفوها. سي اكسيبسيونال حاجه ربانيه. سمعتوا واش قال لكم ابار لي بيت ما دار والو. سمعتوا مليح يا خوتي قال لكم بعد ابار وعجالي راه موافقوا باسكو راه خايفوا ماشي راه موافقوا راه خايفوا وراه حكموا حكماتو ديك الحيه. قاسي سعيد راه موافقوا باسكو قال لهم باسكو الفيديو طويله قال له هو ما دار والو ومباركه 3 بيت اوكي صح بركه 3 بيت وما دار والو يسمى شحال نقطه يعطوا له 2 على 10 هذاك ما يعطوا له ما دار والو بركه غير لي بيت. فهمتوا هيا اسمعوا معايا هذه
Retrouver quel match, les amis, ça c'est du football, ça c'est la Coupe du Monde, on s'est régalé. Il est fou, Juan José. Il est fou, Juan José Dorado. Il est fou de rage. Pour m'accompagner, les amis, Thibaut Gauthier qui est avec moi comme chaque soir. Salut Thibaut. Juan José Dorado, le plus espagnol des Espagnols, est avec nous autour de la table. Raymond Abou, comme tout à l'heure, Philippe Doucet, Alain Roche et Samuel Eto'o qui nous a rejoint pour le tennis ballon de fin d'émission. C'est pas que ça. Il a bien fait humilier hier. On va en reparler. On va en reparler, les amis. On a plein de choses à vous montrer dans la première partie de cette émission, évidemment. On va débriefer ce Portugal-Espagne. Quelle rencontre on a vibré, on a hurlé dans les étages de CNews. Cristiano Ronaldo a fait le show. Est-ce que c'est le match de l'année? On va se poser la question. Les notes de Philippe Doucet, de Juan José Dorado, les tops, les flops. Ça vous fait rire? C'était pas le match de l'année, franchement? C'est le match de la Coupe du Monde. Franchement, arrêtez de me prendre pour un imbécile. Franchement, mais non, match de la Coupe du Monde. Il y a eu deux matchs. Donc, match de 20h. Le soir de Liverpool-Romain, c'était Liverpool-Romain. Après, ça a été Real-Bayern. Après, c'est bon. C'est tous les soirs le match de l'année. Je vais vous poser une question je voudrais une réponse vraiment sincère. Après le match, est-ce que c'est l'un des plus beaux matchs, voire le plus beau match que vous ayez vu cette année en football en 2018? Franchement, oui. En termes d'intensité, de technique, de justesse, c'était magnifique. Oui, وي بشير ما يعرفوش هذا ما يخدمش في الفوتوشوب اللي داروا فيها بشير هذا يخدم فرونس فوتبول قالوا راك باغي نعطي له 10 sur 10 قالوا نعطي له 9.5 9.5 قالوا كي ديري لا كوب دي مود نعطي له 10 بصح قالوا نجم نعطي له 10 بصح ما نعطيهالوش قالوا نعطي له 9.5 وبالشير قال لك ما دار والو والبارح المقابله قال لك مقابله تاع سي تاع العام عنده عام ونص ما شافهاش هذا اختصاصي في لو جو في طريقه اللعب ماشي غير في اللعب غير في طريقه اللعب كي دير تلعب لي دو زيكيب كي يديروا يلعبوا يعرف يقراهم سمعتوا هذاك شا قال بشير قال لك ما شفنا والو هكا قال يا خوتي انا هكا راني نسمع قال لك ما شفنا والو اسمعوا معايا هذه لاشين نيميرو 1 تاع الاخبار سمعوا لي Cristiano Ronaldo pour commencer, triplé donc pour la star portugaise du Real Madrid. C'était 2-2, hein. Cristiano Ronaldo, Diego Costa à un moment donné, puis Cristiano a pris l'avantage. Et Nacho s'est invité dans le jeu. Jean-Michel, on va commencer avec vous. Quelle note vous mettez à Cristiano Ronaldo? 9 sur 10. Sur 10. 9 sur 10. Oui. Match quasi parfait quoi, hein, pour Cristiano. Ouais. Oui, c'est lui qui obtient les fautes et c'est lui qui les transforme. Parce qu'il aurait peut-être pu être un peu plus présent dans le jeu. Bon, vous voulez 10 sur 10? Non, moi je veux rien, moi je vous demande. C'est pas Nadia Comaneci, 9 sur 10. 10. Vous mettez 10 sur 10. C'est le match parfait dans une équipe portugaise que j'ai trouvé très moyenne, mais qui a quand même fait 3-3 contre le Grand d'Espagne. C'est-à-dire qu'ils sont pas bons les Portugais, mais ils font 3-3 contre les Espagnols, extraordinaire. Donc les jours où les Espagnols vont être un peu moins bien, je sais pas ce qui va se passer. Et les Portugais un peu meilleurs, je sais pas ce qui va se passer. On va passer du côté des notes à virgule. Je vous l'annonce tout de suite. De ce côté-là de la table, on met des notes à virgule. Jean-Louis Tour. جوغاري عطالو 10 ديريكت قال لهم وين هبل جوغاري هبل شامبيون دو موند شامبيون دوروب لعب في البارسا ولعب في لاتير دو ميلان ولعب في بوردو قلع من بوردو صاحب زيدان ولعب في مارسيل هذا سمع مليح وشامبيون دو موند وشامبيون دوروب قال لك 10 رونالدو وش بزاف قال لك ما دار والو هذا ما دار والو هذا سمعوا هذا ما دار والو شوفوا واش عطاولو زيد سمعوا واحد شي يقول عليه هذا تمنيتو تجيبوه لنا اونترينور. Moi, c'est un joueur qui me bluffe parce que je regarde la finale de la Ligue des Champions. Ouais. J'ai tendance à me dire bon, c'est quand même le début du déclin. Ouais. Et puis là, non, c'est vrai. Là, mais justement, on avait peut-être programmé ce déclin. Alors, c'est un thème récurrent chez Cristiano Ronaldo. Ça fait 3 ans qu'il dure le débat. Excusez-moi, mais avec le match que vous avez eu ce soir, est-ce que vous avez peut-être une nouvelle lecture de la fin de saison et surtout en Ligue des Champions de Cristiano Ronaldo? Est-ce que le gars s'est économisé? Parce que là, ce soir, quand même, il a fait un sacré match. Non, mais si c'est ça, c'est culotté parce que la fin de saison, c'est pas une fin de saison au championnat. شوف تاع الفوتبول شغالوا على رونالدو النقطة التالية 9 جون لوي باش يضحكوا باش يديروا الضحكة غير باش يضحكوا قال 8 ونص جون ميشيل لاخي قالوا لك باغي نعطيو 10 يستاهل 10 جون ميشيل لاخي
بارمي لي ميير جوار بعد زيدان هو بلاتيني وزيدان، وكاين جون ميشيل لاكي تروازيام جوار هو. ابخي شاكان واش يقول هبلوا. شوف تضرب البو تحمد ربي اللي راك عايش ولحقت رونالدو راك تفرج عليه. فهمت بالشيخ؟ الحمد لله اللي راك عايش، قول الحمد لله اللي راني عايش وراني لحقت وتفرجت على رونالدو. فهمت؟ واحد خلى لك كومونتير في الفيديو هذيك تاعكم في اليوتيوب، فما في اليوتيوب، عارف شا قال لك؟ قال لك شوف بالشيخ بدي برا يضحك. قال لك شوف، قال لك الناس تصلي 5 اوقات انت تصلي 7 وعار الله يغفر لك ربي. الهضره اللي راك تهضر فيها واش اللي راك دير فيه؟ باسكو مولادنا شو راك دير؟ تغم في الناس. واحد رساله شيخي، رساله الى شيخي، باسكو على بالي باللي شيخي راك تشوف في لي فيديو، على بالي باللي راك تشوف في لي فيديو تاوعي. هذه نهضر لك سيريو والله. غير واحد خلى لك كومونتير قال لك والله ما حق عليك راك تجيبو فما وتطرح عليه اسئله كيما هذه وعلى بالك واش راح يقول. باسكو ما شافش الماتش. انا ما نامنوش باللي شاف الماتش البارح. اول مقروط ضرب ثقيله ارقد ما شاف لا ماتش لا والو. قال لك ماشي حق عليكم راكم تجيبوه فما ويشتموا فيه وراه يقول صوالح خاطئين كاع. هذا موش يشوف لي ماتش. مين المحال راه يشوف الماتش؟ راهم يحكوا له على ماتش يعني ما دار والو. كيف هذه ما دار والو وزيد تقارن انت يا صالح بيسي هذا يقول لك بيلي. هذا تعرف كيف بيلي الاسطوره اللؤلؤه السوداء راه يقول باللي يا ودي هذوك زوج راهم دايرين في اوروبا ما صراتش. مارادونا واش داير؟ ما كانش عنده كونكيرون، ما صراتش معاه، ما عندوش ان كونكيرون. ماشي مليح وي حبسوا ماشي مليح. غادي يقول لكم ما كانش هذا واش راه صاري ميسي ورونالدو. وميسي مليح، هذا يقول ميسي ماشي مليح. انا نعرف البالون انايا. غادي يقول لكم ميسي سي لو ميور جوار. ميسي ما كاش اللي يلحقوا كاع. رونالدو راه في عمره 33 سنه، قال لك 14 سنه وراني نلعب في المستوى العالي. والبارح واش دار؟ ما تقعد له في التاريخ. تجي نتايا فما بلا مستوى لا علم. مانيش نقول ما لعبتش الكره، انا قادرك، انا ما خسرلاكش. مانيش نقول ما عندكش مستوى ولا ما لعبتش الكره، بصح مستوى تاع التحليل راك بعيده اخي. راك تضرب وخلاص، راك تضرب بونكارا. والله لا راك تضرب بونكارا. ونديرها شوف فوق لا فوطو تاع رونالدو ونقول له شوف ابار لي 3 بيت تاع غيان في ما درت والو ابار لي 3 بيت الا باس. ونديرها لك اون فرونسي وسقسو بالشيخ هو اللي قال تاع الهداف، وندير الهداف باللي تا اللي قلتها. نتايا سوا تبغي الشتم سوا 40 مليون البارح بالجزائر ما كاش اللي موافقك فيها. هذه 40 مليون ما كاش اللي موافقك فيها، باسكو نتايا حطمت الفريق الوطني بهذه الطريقه هذه، بهذا التحليل تاعك السلبي. حطمت جيل ذهبي من احسن الاجيال في الجزائر. حطمته في ديك المقهى، باسكو المقهى هي اللي حطمت الفريق الوطني معنويا وضربتوهم في الوطنيه وفي الشخصيه. حتى ولاو يقولوا الحافظ الدراجي قالوا له باللي يا ودي ولينا نجو ونحسوا باللي حنا ماهمش يبغونا. وهذه كاع انطلقت من فم باش تجيبوا ماجر اونترينر. هذه راهي معروفه. انا خلعتني البارح. يا واش بيك بالشيخ؟ بالشيخ راك تضرب بوكارا. حتى لعبت في 1900 شحال 1900 وكذا. بكري هذيك صاي خلاص. بيلي موش يدير كيما نتايا. انت درت كيما بيلي وانت درت كيما مارادونا. انت درت كيما زيدان. درت كيما زيدان يسقسو يقولوا رونالدو، يسقسو مارادونا يقولوا له رونالدو، اللي يسقسو يقولوا له. انت اللي واش باغي تعرف. انت عندك ايدي في راسك لازم الناس تفهمها، وهذه ما تدخلش يا محمد. اتق الله، روح اضرب حجه. والله غير نصيحه في وجه الله، روح اضرب حجه بالك تصفى شويه والله وتريح من الغمه اللي راهي فيك. باسكو هذاك معبود امون هو اللي دار لكم هكاك. فهمت؟ روح اضرب حجه انت وقاسي سعيد وكويسي واستغفروا مولاكم ومبركم راكم تدوا في الذنوب على رواحكم. ونقول لكم خاوتي السلام عليكم الى موعد اخر. السلام عليكم. ما تضحكوش بزاف.